النهارده هنتكلم عن حارسة الساحل الشمالي وايه علاقتها بفنار الاسكندرية. تعالوا مع بعض ناخد لفة في قلعة قايتباي اللي بتعتبر اشهر قلعة في الاسكندرية. أسباب بنائها بتعد قلعة قايتباي من أهم الحصون الدفاعية على ساحل البحر الأبيض المتوسط. بناها السلطان المملوكي الأشرف أبو النصر قايتباي من أكبر سلاطين الدولة المملوكية في الفترة ما بين 882 ل 884 هجريا ومن 1477 ل 1479 ميلاديا. علاقتها بقى بفنار الإسكندرية، بناها الأشرف أبو النصر على أنقاض فنار الإسكندرية القديم اللي اتهد نتيجة زلزال ضرب مصر في 7 هجريا في الطرف الشرقي لجزيرة فاروس اللي هي الأنفوشي حاليا لتحصين مدينة الإسكندرية وحمايتها من الغزوات البحرية. طب القلعة اتبنت ازاي؟ هي بناء مستطيل طوله 60 متر وعرضه 50 متر، اتبنت من الحجر الجيري على مساحة تبلغ 1750 متر مربع، حولها سور خارجي بداخله أبراجا دفاعية. القلعة مكونة من 3 طوابق، الطابق الأول المسجد وأماكن تخزين الأسلحة وأكل الجنود، تاني وتالت طابق فيه الأماكن الدفاعية. بما إن القلعة تعتبر من أهم القلاع وكانت تمثل درع مصر، فنالت قلعة قايتباي اهتمام السلاطين والحكام على مر العصور التاريخية نظرا لموقعها الاستراتيجي المتميز، لأنها محاطة بالبحر من 3 جهات. عاشت القلعة العديد من الاحتلالات، زي ان مثلا دخل منها نابليون بالجيش الفرنسي، وبعد سنين دخل الجيش الانجليزي اثناء الثورة العربية. لذلك شهدت العديد من اعمال التدعيم والتوسعات والترميم، اخرها كانت سنة 2003 ميلادية. كانت قلعة قايتباي اهم مزار سياحي في مصر، فروحها بقى علشان هتتبسط وهتحس انك رجعت بالزمن وانت بتعيش حدوتة مش عايزة تخلص، وهتاخد صور كتير لمحبين الصور.